شنجم ده فيافل بكرة تجيب بكرة شنجم بيرد تجيب بكرة تاريتي أنا ما أكل هاي شيء بقول لها بس إيه أنت فاهم سامو شيء بيشوف فيس بكرة بقول بكرة بقى بيل بس سال سال شيء بعد ما ما شيء بعد ما ما شيء يا فوز مي بعد ما ساتي شيء دولا ما فيني فانو شيء كده سؤال هذا بي يس سؤال هذا Chez même à l'autre. Ouais, chérie, posez, chérie. Bagage, chérie, bagage, chérie. Chérie, même à l'autre. Bonjour.